الجزائر خليها à côté، الحمد لله. وتبون خط احمر. غايه رانا غايه غايه. ايوا والجلفه واش الامور؟ كاين العدس، كاين كاين الامور الكل كاع، كاين حتى البانيني والتشيز. الله اكبر، يا راح وش كاين وش كاين؟ ما عرفتش. كاين البانيني والتشيز. كاين بقوه، ولينا اصلا ما نشتوش هذوك الزقايق. وهذاك اللي قبيل كان طلع فيه ويعمل له احنا الجزائر، ما الجزائر، احنا الجزائر، احنا les Algérois وال roi يعني الملوك الى يوم الدين. الجلفة وخلطها الجلفة. ام les Algérois من السكان تاع الجزائر العاصمة. انت ك Alger الجلفة، انت راك في جمهورية الجلفة، ما راكش Algérois نتايا. يتر من بعد، يتر من بعد. ايه انا ايه جزائري طول كاع، انا كي نخرج ما نقولش انا جلفاوي، نقول انا جزائري. لا كنت انت راك مضيع في بلادك. نسقسيك برك الجلفة، دير فيا مزيان، نسقسيك. يا ترى انا سمعت كاع. استنى سقسيني على العدس، هذه حكايات. اسمع قدا وانا نستنى فيك. المواطنين بتعاونية الحبوب والبقول الجافة لاقتناء البقوليات الجافة والتي شهدت مؤخرا ارتفاعا محسوسا أرهق جيب المواطن. خالتي فاطمة وكغيرها من ربات البيوت أقبلت على هذه النقاط للتخفيف. الجلفة حبيت نسقسيك على خالتي فاطمة هذه وربات البيوت في الجلفة، قال لك راهم يضلوا في الطابور يا خويا. يا ترى انت واش دخلاتك فيه؟ يا ترى لها بسوقك تاع لها بسوق فاطمه وام هاني وما الخير هاي غلطتني خالتي فاطمه مسكينه تضل شاده الصف على العدس الجلفه. يا ترى المسكين، يا ترى راك المسكين، ما فاطمه راها كاع وتطبخك فاهمني في طرف زرونديه وتاكل وتتعشى وقاعده في بلادها. واش الاكلات اللي ديروها في الجلفه؟ والو. استنى انتوما واش ديروا الاكلات في الجلفه؟ واش ديروا الماكله انتوما؟ يا ترى حنا نديروا زقايق الكل بعد les pare-chocs، فهمت؟ حنا نطيبوا قرفيس نعيشوا غايه. ال pare-chocs نبعد، راني نبعد على ال pare-chocs اخويا. فهمت؟ رانا عايش يا ترى والله خلينا نقعروا، فهمت؟ نطيبوا قل، نطيبوا قل قد شيشه تاع المرنيز وتاع الفريك وناكلوا ونعيشوا. ونعيشوا الجلفه. وخالتي فاطمه اسمع، وخالتي فاطمه وقتها الطيبه يضل شاده الصف مسكينه. انت وش حما قال لك في خالتك فاطمه يا طفل؟ انت وش حما قال لك فيها؟ تلهب سوقك انت، سوق فاطمه راها مقدود. ايه وانت تاني الجلفه سوقها مقدوده. تقعر الجلفه نضربو غير في اللحم، انا واحد من الناس نضرب غير في اللحم، واللحم خروف كفاه داير ثاني. وشكون كيفي انا؟ انت والله ما شويه ما مشيان شوي. بيا ضرسه ناحه. عليها مشيان برك ماشي تبان لي ناقص شويه بروتين عندك. ها الله قال بيا متزوج بربع نساء. ربع نساء؟ ايه الله اكبر. بربعه انا شغل البروتينات كاع يروحوا في الليل. وعلاش؟ باش توزع تسمى نقولوا كل وحده تروح للطابور فلانيه، وحده تاع الحليب، وحده تاع العدس، وحده تاع اللوبيا. هكذاك راك دخلت لي في العوايل وما نشتيش انا تدخل لي في العوايل. لا السنه راك الجلفه. شوف هذه شابتك. اصبر، وهذه هسه حدث معاك زين، هذه شابتك وهذه عماتك. حديث العوايل حطوها côté لا نولوا في حديث واحد اخر. افهمني. تسمع انا برك راني نسقسي، كي قلت لي ربع نساء راني نسقسي فيك، انت اللي هضرت على حياتك الخاصه. تسقسي على البروتينات وراك تسقسي على الطوابير. ايه وقلت لك تسمى parce que تسقسي على البروتينات نجبدوا لك هو يهضر معاك، واذا كنت تسقسي على الطوابير انا نحكي معاك. ها الجلفه تربى صاحبي والناس تسمع فيك. كيفاه انت دخلت لي للعوايل ماكش متربي؟ يا تربى او غير انت نفوت لك، او على بالي في الجلفه شويه ناقصين parce que ما عندكم شويه نقص في الاخر، mais معليش شويه الجلفه. انت حديث لي على العوايل عادي، هذه شغل normal تحب تكعبها لي. وشغل انا كي ما تطيحش الكلام، انا ما حكيتلكش على العوايل، انت قناه النهار. لا قناه النهار اللي قالت لك باللي خالتي فاطمه وربات. يا طفل انت وجهي، يا طفل اهلها بسوقك، انت واش دخلاتك في سوقنا احنا سيدي؟ هاو الحجره تجي للشجره ولا الشجره تجي للحجره؟ وش الشجره تاع تبون تحكي عليها؟ لا ترى واش دخل هذاك راه رئيس جمهوريه. الشجره تجي للحجره. يا ترى ما عندكش droit كي تكون في niveau وتشد دوله احكي معاه. انت يا راك شاد ميكروفون وشاد تليفون وعطاوه لك ثاني، شراوه لك هذوك الناس اللي راك بايع لهم ال parti، وزايد تحكي وتقول انا وانا normal. انت. الجلفة. انا نزيد نسقسيك، اصبر. ودير كش حياه. اصبر. واحد يتزوج بيك، يعقد عليك، يدير لك زواج جين. يصبر يصبر، دوك نحكيو على المواضيع الاخرى. لا ودي. شوف، انا شوف، ما تحكي معايا، ما نحكي معاك. والو. انت راك جره مدخنه. تحيا الجزائر، contre عليك و contre على اللي من نوفات رايحين يخرجوا لك. انا واحد من الناس، تحيا الجزائر ونشهد بها. والشجره، شوف الجلفه والشجرة والحقره. بدنا ندخلها لك في. جلفاوي مقطر يا جدك، جلفاوي original، هو الاصل والباقي تقليد. اكتبوا لنا الجلفه في التعليقات واكتبوا لنا الكتابة الصحيحة تاع الجلفه. تعرفوها كيفاش تكتب الجلفه يا اخي؟ باش نشكروا الجلفه على هذه. والله قال لك هو يسقي الشجرة كل يوم يا جدك، الشجرة اللي خلاها لهم تبون. هو مسكين البروتينات ما لقاش منين يجيبهم، بصح يروح يسقي الشجره. والله غير حدث تاريخي، يعني انه الجلفه طلع معنا. والجلفه شخصيا يعني قلت لك هذا هو الممثل الرسمي تاع الجلفه، ما كانش ممثل خير منه. Enfin mon rêve s'est réalisé. هذا هو le commentaire. خلاص ما تزيدوش تشوفوني انا، c'est bon، الحلم تاعي تحقق. مدينة الشتاء تم. لا لا والله ناس ملاح الجلفة، الجلفة يا خويا الجلفة، شحال فرحت. انا نطلعوا وشفتوا الجلفة طلع ولاو الطوابير. دقيقة دقيقة مدام دقيقة. الجلفة طلع ولاو الطوابير في ال live، شغل يجيبوا الطوابير معاهم، ما فهمتش. اني درك les demandes والله ما نقدر نشوفهم كامل، tellement الطابور على ال live. تفضلي يا مدام تفضلي. خويا شوقي le problème je vois plus، ما نقدرش نقرا تعليقاتكم، c'est bon. تفضلي افتحي الميكروفون مدام. عندك ميكروفون، هاتا تفضلي. اشوف هو اللي راه ما راهش كالي البروتينات، راه ياكل في اللوبيا والعدس وباين عليه. انت اللي راك تاكل في البروتينات في بلاد الكفار وما بايناش عليك، انت المصفار. انت تاني من الجلفه. انت مصفار. لا انا وهرانيه، انا ماشي جلفه، وجلفه تشرفني. لا لا عندك الجبده تاعو، ما عندكش الهضرة تاع الوهرانه. انا جزائرية حره، 58 ولاية تشرفني. الله اكبر. يا البياع يا الشكام يا ولد الحركي، روح الله يسهل. ما شاء الله على اخلاقك، ما شاء الله على اخلاقك. انا مخلقة ومتربيه عليك. تربيه بيوت الرذيلة، تربيه بيوت الرذيلة ما شاء الله. انا ما يشرونيش على بلادي ويبيعوني على بلادي. لا لا هي ما برك تربيتي في بيوت الرذيلة برك. متربيه عليك يا ولد الحرام، روح. باينة باينة باينة، ما شاء الله على اخلاقك، ما شاء الله تبارك الله. يا مجاو الجلفاويه. وعاود رجع وراح يسبني درك. نطلعوه ولا كيفاش نديرو درك؟ اليوم live جلفه، اليوم live جلفه، او باين راح يسب. والله ما نسبك اجاك، نسبك انا كون جيت قدامي نشوطك كي زلوف. راك قبيل تحكي على الجلفه ما جلفه، واش دخلت؟ ما شوف يا صديقي، كي تحب تغير حاجة، كي تحب تغير حاجة، انا نحكي معاك بوجهي، مانيش نحكي معاك قال مثال، نحكي معاك بوجهي والوجه اللي نسعى به نقابل به. احنا كي تبدا تحكي لنا على البلاد، البلاد هذه راها عروق في دينا، راها مهما كان ما تعطيني ما تعطينيش، تخدمني ما تخدمنيش، خلاص. وتصح انت وراك حتى انت تحكي على الجزائر، تحكي على بلاد مسلمة، تحكي على بلاد مهما تكون فيها مانيش عارف ما تقدرش تحكي عليها. خاش يقول لك لا يرضى عليك اليهود والنصارى حتى تتبع ملتهم. اذا كنت مؤمن راني نحكي معاك، اذا كنت مؤمن راني نحكي معاك. واذا كنت نسقسيك الجلفه، هالسنة هاك دركا تكالميت شوية باش نحكيو دركا. صحيح انا نحكي معاك بصح ما تدخليش في اسواق خاطيه. لا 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 ما ندخلوش في اسواق خاطيه، والو والو والو. خلاص اخويا خلاص c'est bon. انا ني على بالك اليوم حدث كبير كي طلعت معاك. دركا انا نسقسيك الجلفه. معليش نتايا انا نهار شفت في المسيرات هذوك درتو مسيره ورفعتوا فيها واحد اللافته، قلتوا الجلفه تدين الكيان الصهيوني، ما تسميوهاش اسرائيل انتوما. يتر هذوك اليهود هذوك، كان جيت انا 500 ما بيناتنا الحيط برك، ندخل بزوايلي بعوايلي ندخل نحارب. الله اما اكبر. ظنني ابا ما تقلطش روحك، هذيك راها قضية اسميه وقضية الامه، راها ماهيش قضية واحد ساكن في الجلفه ولا واحد ساكن في كذا، وين كان مسلم عنده قضية في فلسطين وقضية فلسطين يتابعها. هذه الجلفه سؤال. سؤال قبلتين. OK، سؤال، انت لو كان تسمى راك تقصد لو كان جات اسرائيل على الحدود واش دير فيها انت؟ يا مبردله، يا ندخل ليها ناكلها ندشدشها، تمسخر بيا، نعضهم من نيوفهم. لا، ولا السلاح تاعهم ما يخوفكش الجلفه؟ لا ما يخوفني والو، انا الله اكبر وقدم بالزات عيش كاع، نعيش نهار راجل ونموت 10 ايام جاجه. وعلاش ما نبقى كيما انت داير منقوشه، راك فاهمني، والماساج والامور واضحة. مش منقوشه، ام les écouteurs. مش منقوش هذيك، نخسبك منهم. الجلفه يسميوها، اصبر، او على بالي الله قالب هذا راهم يسميهم سماعات، ماشي مناقش، هادو سماعات. انا حسبك داير مناقش، انا كنت خاصتك قال محرمة. المهم بعد تحكي لي انت وتقول لي. نسقسيك الجلفه، علاش ما تروحش تحارب تما اسرائيل؟ علاش ما تروحش؟ وين نروح؟ لاسرائيل باش تتخلص. انا راهم عندي ربع انسان راني نحارب فيهم، كش ما قعد لي اسرائيل اخرى انا. حق راهم عندي ربعه نحارب فيهم، ياسر عندي قرب هذيك ياسر. ما قدرتش على ربعه. ايه الجهاد كذا منا، بصح انت راك تلحقنا في بلاد خاطيه، تلحقنا في واحد السوجيات خاطيه. احنا رانا نقول لك باللي تحيا الجزائر، احنا رانا عايشين فيها. لا كنت انت يا لهي عند بلاد الكفار وراك تحكي فيها، هذه راها ماهيش هده كاع، ما يديروهاش الرجالة هذه، والله ما يديروها الرجال، والله العلي اذا كان ما قراكش بويك على الرجل. هسنا نسقسيك بلا كذب، بلا كذبوا عليا، نسقسيك احكي لنا شوية على حاسي بحبح. يا ترى حاسي بحبح الريح يجيب الماء، واذا غاب الريح ماتوا سكانه. درك انت اذا كنت تحكي لنا على بحبح ولا تحكي لنا على الجلفه، انا نحكي لك على بشار بني داندو بني عباس تاغيت عباطله، نحكي لك على تمراست اسيهار بلاصيطه قطع الواد سوق تافسيد، نحكي لك على واد سوف النخلة الشرقية النخلة الغربية سوق ليبيا سوق العصر، نحكي لك على ورقله الخفجي والترونسيس، نحكي لك على تقور الطيبات والتماسين، نحكي لك على تيبازا شرشال والداموس وحشوط وقرايه، نحكي لك على بلادك بجاية تيشي وقاش ميراب وضرب خده تيكزيرت اغبو بوليما توجه باب علي ازبفون، نحكي لك على الجزائر بصفة عامة. بلا خلا الجلفه والله راك رحت ما حبست. اصبر نسقسيك، انت درك دير شوية دوك القعدات هذوك بالنايلي والموسيقى ولا تاي وكلش، تبان لي تاع القعدات هذوك. اسمع صاحبي. انا كراني فاهم فيك، قلت لك جلفاوي من صيف البر مهجهج وما يطيب بيضنا ما يطيب حدج، وقعدتنا قعدة ستات وما يحكموش فينا الخالات. انت راه عمك ستات يعني قعدة نساء. لا خاطينا قعدة ستات ما يحكموش فينا، احنا قعدة ستات. قعدة ستات كما يقولوا النصارى، يعني قعدة نساء. اش معناها ستات؟ انا نفهمك ستات، راك ما تعرفش ستات. احنا نديروا الطبسي ونديروا الجفنه كيفاه دايرة والاطراف تاع اللحم، ويقعدوا ست رجاله وما يحكموش فينا الخالات. باه نفهمك زين، باه تكدد اللحم تاع البروتينات اللي راك قبيل تحكي على البروتينات. والله وكي تقعدوا ستات تحكيوا على كيفاش راح ندمروا اسرائيل وراح نتحرروا فلسطين. احنا ما نحكوا في حتى واحد، احنا نحكوا في امورنا، احنا حوايجنا، احنا في عرضه في عرس في قاعدة في موفيطه نحوشوا على صوالحنا احنا برك. انا وانتم تحبوا اللمات هذوك الزردات يا ترى الدجاجة تبيض، الدجاجة تبيض والفروج ماكل، وانت واش دخلاتك؟ انت واش دخلاتك فينا؟ احنا les Algérois واش دخلاتك فينا؟ من ماكش Algérois، هاك Algérien، هاك ماكش Algérois. يا ترى واش دخلاتك roi algérien جزائري موفيطا؟ واش من roi؟ كيفاش تكون roi وانت في الجلفه؟ يا ترى roi في مالي، roi في مالي، و roi عند ناسي، و roi في بلادي. مانيش خاطي بلادي انا ونحكي على بلادي باب الشينه. وانت نقولوا درك كي تشوف الحالة هكا نقولوا تاع الولاية تاع الجلفه، ما تغيظكش شوية الامور عندكم يعني؟ ما تحسش هكا؟ طاقع سيدي، نوض الصباح طامعين في ربي، ما طامعين في حتى واحد، احنا طمعه في ربي. انا لا عارف بصح انت ما تشوفش باللي الناس اللي حاكمين لازم يخدموا لكم شوية البلاد، لازم يا سي ربي يعاونهم. يا ترى كاين ربي حاسب، راك ماكش انت اللي تحاسب ولا انا اللي نحاسب. اي انت ما تحكيش قا في البلاد برك، انت يا فاغمي la bouche كيما يقول. انت ما حبش نقولوا تخدم في سوق كيما يقول، هاي كيما يقول، هاي كيما يقول القاوري fermez la bouche، ما عندك ما دخلاتك في الصوالح الاخرى، الها في سوقك. نزيد نسقسيك برك، انت ما حابش تخدم في سوناتراك مثلا ولا يا تروش حاجة؟ دخلاتك يا تروش دخلاتك يا سيدي، نخدم انا قافي مالي ياسر، نخدم قافي جوايلي، راني ناقعر الحمد لله. ما تحتاجوش مشاريع في الجلفه؟ ما نحتاج والو، ما نحتاج والو، والو. نحتاج الصحة ولا لا؟ والو. راك فاهمني ولا ما كاين والو؟ يا عايشين في بصح الهنا. انا غاضتني، انا خويا الجلفه، انا غاضتني هذيك لاله فاطمة تضل شاده الصف على يا العدس. ترى يا ترى شحال ما قالها لك في لاله فاطمة، يا ترى لها بسوقك تراك اللي هي يا راك تعيطنا. دركا شوف، دركا لاله فاطمة تضل شاده الصف على العدس، وكي جا تبون غرس لها شجرة. علاش ما دارلهاش مشروع؟ علاش ما حللهاش المشاكل تاعها؟ يا ترتاو شحال ما قال لك انت يا ما بين ليلة والضحى يزيد الطفل، راه يضرب 9 شهور وهو يتقلى في كرش مو باه يزيد. يا تبونه 4 سنين، تبونه 4 سنين وخليتوه هو عام كورونا، عام كورونا، عام كذا، عام هذا صح. صح والله، خليتوه ما خليتوهش. او شفت كورونا هذيك درت لنا كارثة، درت لنا ديقه. يا ترى انتم خليتوه، انتم خليتوه، انتم تحكوا علينا في بلاد اليهود وجايين تحكوا. امشي. كل هادو اللي ما خلاوش اللي حاكمين سوناتراك. ايه راح الجلفه كي حكيت له على تبون ما غاضو الحال، ما قدرش. والله يا خويا انا اخر مرة نجي نبان معاكم صراحة، والله بربي ما تزيدوش تشوفوني، خلاص الحلم تحقق. الجلفه en personne طلع معايا، الجلفه شخصيا، الجلفه himself. ما كانش تما ما والو. واش راكم تقولوا؟ ودرنا الطوابير يا خويا، الجلفه منين تجي الجلفه يجيو الطوابير معاها. درنا طابور في تيك توك يا جد. s'il te plaît طلعوه، راح وغاضوا الحال، اخليه يتنفس شوية ودرك يرجع كيما قبيل. شفتوه كان حامي، من بعد بدا يتكالما. كي هضرت له على تبون والشجرة زاد عاود ناض مسكين، زاد عاود قلع. هي الجلفه. الله يا خويا. اهلا سي شوقي. اهلا خويا، مساء الخير، تفضل. واش حكايتك مع اصحاب الجلفه سيدي؟ لا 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 والله نحب. انت تاني من الجلفه خويا؟ انا من الجزائر، الجلفه كي الجلفه كي بلاصة اخرى. واش ما عجبكش normal؟ اذا من الجلفه قول لنا normal. واش ما عجبكش في الجلفه نتايا؟ لا لا والو، انا تسمى مقلق عليهم برك، نضل نشوفهم شادين الصف وكلش، وتبون دار لهم شجرة. هو خاطي يا سي مقران، راك غلط. هو خاطي يا مقران. انت عندك مشكل مع مقران باين. ايه انت اللي عندك مشكل مع ابن عمك. انت اللي راك شارب حليب خاطيك. ايه تراك شارب حليب خاطيك. ترى زعما بالزوله اللي شرب منها معطوب، والله لا لا ماشي انت شرب بيره اللي شرب معطوب. معطوب الله يرحمه، خليه معطوب في بلاصتو ولدي. شاربين بيره وحده تويا. ها انتم في الجلفه ترباو شوية صاحبي، الموتى وما خليتوهمش. متربيين ومتخلقين وناس اوفياء، ما يبيعوش بلادهم هذوك. واش صرا اليوم؟ كنتوا اسمع، كنتوا ملمومين تحت الشجرة وقلتوا طلعوا عندي لل live ولا واش صرا اليوم اخويا؟ ايه نحبوك والله، انا تاني نحبكم. إيه. نحبوك، نعقبوا معاك الوقت هكذايا نشوفوك. ايه والله انا تاني على بالك انتوما هما شباح، انتوما شباح القعدة. نباركولك على اللجوء السياسي، راك فرحان بيه، راك درت انجاز زعما. زعما راك حاط روحك زعما معارض سياسي. يا انا ما عنديش اسمع، انا ما عنديش الشجرة تحميني، انتم عندكم الشجرة، انا لازمني حماية واحدة اخرى. احنا لنا رب يحمينا. سمعت؟ هذا اللي ما تعرفهاش انت، احنا لنا رب يحمينا، ما عندناش ماكرون يحمينا. صح. انت راك تحت جناح ماكرون. وكاش خدمة في سوناتراك؟ كاش ما نسحقوش سوناتراك حنايا، نخدموا ارضنا. وانت يا ريح تحت جناح ولي عهدك يتهلا فيك مليح. شكون ولي العهد؟ إيه ماكرون تاعك. ونهار تخلص حتى تحكي على محمد بن سلمان هذاك ما تلحقوش انت، هذاك بعيد عليك بزاف. هذوك اللي يشرب كيما تقولوا لهم انتم اللي يشربوا بول البعير، هذوك بعاد عليكم هذوك ياسر. وفي الجلفه واش يشربوا؟ يشربوا اللبن، ما يشربوش البيره كيما حنا. ما يشربوش البيره وياكلوا sanglier. صح. يا اخي هكذا. صحت اخويا، ها كمل لنا، ختم لنا درك قبل ما تنزل. يا نختم لك، واش نختم لك؟ انا اقعد في خدمة ولي عهدك برك، ونهار تخلص الصلاحية تاعك راه يبعثك، والله روح لعمك فرحات يديرك مبعوث عنده في تل ابيب. ها انت عندك مشكل مع ديك، قلت قبيل مقران معطوب، درك زدت رحت لديك الجهة، تسمى عندك مشكل مع واحد الجهة هاك. اي واحد الجهة هذه اللي على بالنا وين تخدم إيه، عندكم مشكل، عندكم واحد العقدة لتما في جهتكم. لا لا لا، مع لا لا، انتم اسمع، انتم تحبوهم وما يحبوكم، هذه مفروغ منها، لا ندركوا هذه من بكري. صح. من بكري. صحيت الجلفه. او صحيت ام قران. صحيت اخويا، قال لي مقران، مقران تاج راسك. جماعة بزاف لا بزاف les demandes، كي نوليو هكا نولي ما نقدرش تولي اشكالية. السلام عليكم. وعليكم السلام، مساء الخير. مساء النور، كيتينا خي بخير؟ الحمد لله. أنا الأخت المغربية. تفضلي أختي. وكل احترامي لك، ومبروك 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 اللجوء اللي درتي. شكرا. وكنتمنى لك التوفيق في حياتك، وما تعطيش الأهمية للبشر من اللي كيتكلم بديك الشكل هذاك. شكرا، الله يهنيك، يعطيك الصحة. الله يحفظك أخي. ربي يهنيك. السلام عليكم. وعليكم السلام. أستاذ العاصمة. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام، تفضل. شكاك لاباس خويا؟ الحمد لله. الحمد لله، الحمد لله. كنا نستمتعوا بال live مع خونا الجلفاوي ومع مسيو شوقي، ولكن اش حبيت نقول لك خويا؟ شوف العزيز، ما نجيش نشخصنو ولا كذا. شحال عندكم واحد الكلمة ديال العزيز في تاع يا خو، دائما تبدا بها المشاكل، تعرف يا اخي كنت منها تبدا انت السيد، منها تنطلق المشاكل. لا لا يا اخي السيد استهزيت به، قلت له بالريا نتايا ماشي algérois، او جاك واحد algérois. واش دخل استهزيت به؟ هو قال je suis algérois، قلت له انت algérien ماكش algérois. انت قلت له انت un Algérien c'est un Algérien c'est un تسمى un Algérois c'est un habitant d'Alger، ساكن تاع الجزائر العاصمة، و un Algérien ساكن تاع الجزائر، يعني في الجزائر كلها. هذا هو الفرق. واش هو المشكل؟ شوقي normalement يا اخي، زعما انت متطور، ما تستهزاش بالسيد، زعما هذيك تاع انت كافي وجلفه وشغل هذيك la face. انا قلت له انت كافي، قلت له انت كافي. ها؟ قلت له انت كافي، انا استعملت كلمة كافي. ما قلتلوش انت، قلت له rien، قلت له rien ماكش roi. ايه قلت له rien parce que انت ماكش algérois، un Algérois c'est un habitant d'Alger. هكذا كان مقصودك، ماشي استهزاء زعما. دركا un Algérois واش معناتها Algérois خويا؟ تفضل اشرح لنا انت. Un Algérois عندك sachant qu'Alger مزبلة، الجزائر السنة الجزائر العاصمة مزبلة كيف كي باقي الولايات، normal مزبلة برك معدوله شوية على الفرق مع باقي الولايات. مزبلة ولا ايه؟ مزبلة ايه، واش هو المشكل؟ زعما شغل النقاع على ال côté تاع على بالك باللي حنا وصنعاء ماشي بعاد على بعضنا في الترتيب تاع اسوأ المدن للعيش، ولا ما على بالكش؟ اليمن قصدك صنعاء؟ ايه اليمن اللي مدمرة وفي حرب وكلش، حنا ماناش بعاد عليها، يعني العاصمة تاعنا. ايه حطوا des mesures زعما على جوده العيش و et cetera. ايه وجوده العيش مليحة مالا في Alger fort. في Alger. ايه. يا خو دوك حنا ما نكذبوش. علاش تقال تاع يا خو، تقال بزاف الكلام خويا، وصل لي الفكرة، تفضل اعطيني الفكرة تاعك. نوصل لك الفكرة، تسمى ما عجباتكش تاع يا خو. قلت لك تاع ياخو، انتوما اللي تاع ياخو تقال في الكلام تقال، قلت لك اوصل لي للفكرة. حبيت نتكلم مع القبيليه. حنا تاع ياخو تما شوف سي تاع الجلفه، سي تاع الجلفه، ومن بعد حنا تاع ياخو. قلت له تاع ياخو، قال لي حب تتكلم لي بالقبيليه، نتكلم لك بالقبيليه، اروح انت وفهم. هاو ماشي، هاو مانيش نظلم تسمى، والله نحكي مع الناس كامل ونفتح له المجال، بصح الله غالب. تفضل خويا، اعطينا الفكرة التي تريد طرحها وخلاتك تطلع معنا، تفضل. نعم صح، خلينا نناقشوا ماشي تاع يا خو تاع يا ها راحة، تفضل يا خو. وشنو الحاجة اللي خلاتنا نناقشوا معاك؟ صح ماشي مشكل. انت دوكا عايش في اوروبا، حنا عايشين في الجزائر، هكذا هكذا يا خو، حنا عايشين في الجزائر. OK، حنا عايشين في الجزائر، رانا نشوفوا واش كاين دوكا الواقع في الجزائر. انت مثلا في عود ما تشوف دوكا حياتك انت زعما تبين لنا بلي تحب الخير للجزائر، انت normalement هذا وقتك le temps. تما اللي يحب الخير للجزائر يشوف حياته. افهمني، انت راك تمد l'image بلي انت تحب الخير للجزائر، ماذا بك نكونوا متطورين. تسمى انا دركي نعطي وقتي باش نتكلم في المواضيع تاع الجزائر ونحاولوا نعطي الفرصة للناس باش تعبر. تسمى هكا مانيش وطني، باش نولي وطني ونحب الجزائر لازمني نلهب حياتي. تسمى اللي يلهب حياته هو اللي يحب الجزائر. تسمى وقت الثورة التحريرية لما كانت فيدرالية الافلان في فرنسا كان من المفروض انهم يلهوا بحياتهم. علاش كانوا حاملين هم تاع الجزائر هذوك؟ شفتوا كيفاش جماعة يا خو Algérois يا خويا. تفضل يا خو، تفضل. كي دير mute هكذا ça veut dire ضعيف، انا خليك تهضر نسمع لك. فاهم؟ ندير mute باش ما يرجعش الصوت للناس اللي تسمع فينا. تفضل. لا ماهوش يرجع الصوت، سمعنا ندير les lives خويا. ايه يا خو شحال تقال راسي على بالك هنا راح يطرطق. تعرف كيف تقال دوك يجيك واحد فايق للدنيا زعما تقيل، انت جاك سيد فايق للدنيا. واش معناتها فايق للدنيا؟ خو حنا نجيبو الدراهم يا خو، حنا نخلقوهم. انت وليد سكاله يا خو فايق للدنيا، c'est ça هذه هي. واش معناتها فايق للدنيا؟ لا ولاد الجزائر فايق خويا. انت واش يصرى في راسك؟ سامحني، انت واش هو التفاعلات الكيميائية اللي تصرى في راسك باش تقول الجملة كيما فايق للدنيا؟ واش معناتها فايق للدنيا؟ ماشي قصدي غير حنا ولاد Alger، même الجلفاوي خونا اللي كان معاك هنا وفايق. يا خو راك قلت حنا فايقين للدنيا، شكون انتوما يا خو؟ شكون انتوما؟ شكون حنا؟ ايه شكون حنا؟ حنا جزائريين نافيكيو زماننا خويا، ماشي تاكلين على حتى واحد، حنا نجيبوها خويا، حنا نخلقو ما شاء الله، ما شاء الله على الاخلاق. السلام عليكم، انا ثاني جماعتي يا خو. صح يا خو، لاباس راك ملاح، راك تنافيكي زمانك يا خو. شوية يا خو، حنا نافيكيو يا خو. انتوما فايقين للدنيا يا خو. لا انا ماشي فايق. خير تفضل. نسقسيك سؤال خو. راه يا خو. صح يا خو. اولا بديناها بالجلفه خلصناها في يا خو اليوم. اولا نتايا من قبيلة زعفت كي قال لك مقران، قلت له مقران سيدك، tout en sachant انا je suis kabyle باش نكونوا متفقين. La deuxième عاشت مارين لوبان، راه كاتب في ال débat في ال live تاعك. Est-ce que je peux avoir des réponses على هاد زوج عفايس برك؟ خويا tu n'as pas posé de question. Ah ouais؟ Ah non. قلت لي عاشت مارين لوبان، واش هو الاشكال تاعك؟ اعطيني طرحك باش نقدر انا نرد. على واش نرد؟ حبيت نقول لك باللي le live ديالك راك مسميه. عاشت مارين لوبان. شكرا على المعلومة، انت راك عطيتني معلومة اخويا وانا كنت اعرفها. كانت علاش راك دايرها يا خو؟ علاش راني دايرها؟ ما سمعتنيش يا خو يا خو يا خو. شوف parce que نتوما جماعة يا خو نتوما فاهمين في راسكم، بصح ما على بالكمش باللي الناس ماهمش فاهمين واش قاعدين تقولوا. يا فايقين للدنيا وكلش، بصح الناس ماشي فايقه للدنيا. شوف خويا درك انا ما عشت ما واش حاب نقول بالجملة هذه، انه الناس هادو هما في بلادهم، elle a le droit بلادها ودير رايها يا خو. حنايا لازمنا نفيقوا باللي ماشي نضلوا نتباكاو عند الناس ونوحوا لهم فوق راسهم. يروح لبلاده في البلاد، الناس اللي ما لاقيوش تاكل، الاقتصاد اللي ما عندناش اقتصاد، المضحكة اللي صارت البلد بسبب الناس اللي حاكمينها، يحبس السرقة في بلاده. ها وش يدير؟ ماشي تجي عندهم هنا ام عنصريين، ام داروا لنا قوانين. Eh ben moi انا personnellement j'aimerais bien et toute façon حتمية تاريخية، حتمية تاريخية انه مارين لوبان، انه يعني اليمين المتطرف، مش مارين لوبان en tant que مارين لوبان، mais حتمية تاريخية انهم يوصلوا للحكم. وانا اتمنى انه يكون هذا في القريب العاجل، حتى يكون قوانين اكثر وردعا، وحتى الناس تفهم بانه ما تهزك غير بلادك، ولازمك تبني بلادك وتروح تكبر بلادك وتروح ترد بلادك عندها قيمة، وهذاك الوقت ترفع راسك. ماشي تجي عند بلاد الناس وتحب تعطي لهم دروس، وماشي تجي تقول فرنسا مش مليحة وعنصريه والجزائر مليحة بصح ما راكش عايش فيها. هذه هي الفكرة تاع عاشت مارين لوبان. تسمى انت كي عطيت لي هاد la réponse يا خو، يا خو ايه راك تقول عاشت مارين لوبان، تسمى انت راك معاها. Oui, j'aimerais bien qu'elle arrive au pouvoir. ماشي مارين لوبان en tant que مارين لوبان، اليمين المتطرف. مادام راك تهضر على اليمين المتطرف، علاش cité un seul nom؟ علاه ما قلتش اليمين المتطرف؟ علاه ما قلتش عاشا اليمين المتطرف؟ Parce que مارين لوبان راح تثير الناس العاطفيين اللي كيما انت، كي يشوف مارين يتهز ويتخض ويطلع عندي في ال live يركز غير مارين مارين مارين، alors que انا راني طرحت فكرة واحدة اخرى. Trouvé des réponses، شخصنت la réponse. Non قلت لك الناس اللي كيما انت. Oui شخصنتها. Non الناس العاطفيين، يعني انا دائما نتكلم. انت اليوم بالك اليوم التحقت بينا برك كي جا خوك تاع يا خو، parce que انا d'habitude ما عنديش الناس تاع يا خو. كنت حابك تمد la réponse هذه في ال live تاعك، parce que على بالي بلي كي طلعت معاك هكذا يصراو des captures، راك فاهم، و la réponse تاعك ماشي كاع مقنعة. يا خو راهم رايحين يصراو des captures يا خو، رانا حكمناك، رانا صقور المخابرات يا خو. هذا دوكا وحط روحو راهو مخابرات، وراهو دار ال capture، وراهو احرجني، وراهو فضحني امام الجناس. دخل المخابرات، انا عايش في فرنسا شوي artiste. راك تقول لي درت ال capture يا راني درنا لي راهم طاروا les captures. كي نطلع انا معاك يديروا لي، وماشي داروا les captures، راهم طاروا les captures يا خو. حنا فايقين للدنيا. شوف انت عندك deux problèmes العزيز، عندك problème مع الجلفه وعندك problème مع les Algérois. العزيز les Algérois، عندك problème مع الجلفه وعندك problème مع les. لا عندي ال problème مع الجماعة اللي فايقين للدنيا واللي يا خو كيما انت برك. ما عنديش problème مع les Algérois، ما عندي problème مع حتى. اسمع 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 اسمع، ما عندي مشكل مع حتى منطقة في الجزائر. ها اللي هو ال problème كيف في Alger يقولوا يا خو ال problème. درك انت يا طلعت الى حد الساعة لم تطرح فكرة غير امطار les captures. درك اعطيني انت الطرح. انت ثاني واش كنت دير؟ كنت دير التفرقة بين les Algériens، بين الجلفاوي ما يقدرش يطرح في il peut pas، ما يقدرش يطرح فكرته. التفرقة بصح انت اطرح لنا فكرتك، ما هي رؤيتك انت للمواضيع هذه؟ تطرحها انت مول live، ماشي دير live. لا انا ال live راني باش نسمع للناس. انا راني عندي، انا كي نحب نوصل صوتي نوصل، قلت لك انا باش نسمع الطرح تاع الناس، نحاول نتناقش مع الناس اللي يقدروا يتناقشوا، ماشي اللي عنده حبه حمص في راسه كيما انت، مع احتراماتي الشديدة. كامل الناس اللي طلعوا معاك عندهم حبه حمص غير انت اليوم. اليوم today نعم. توداي غير انت نعم. منهم اللي ما عندكش حبه حمص. هادو الزوج اللي فاتوا وانتايا سامحني حبه حمص في الراس. بهذاك الكتمان تاعك. الكتمان. يا غو والله اقسم بالله. هذه حاجة تضحك. ربي العظيم اقسم بالله العزيز والله راك سكاتش. يا خو راهم طاروا les captures والكيتمان تاعك كيتمان le nouveau ما فهمتش واش يضحك كي عاد chinois. Parce que انت راك داير الناس كامل عندهم حبه حمص ايا ما Non ما فهمنا في نظرية le kit main، un kit main libre ماشي نظرية الكيتمان او ماشي. اسمع خويا، او ماشي كيتمان. لا حنا نقولوا له كيتمان، حنا نقولوا له. شكون نتوما جماعة يا خو؟ حنا جماعة يا خو نقولوا له. ايه يسميوه. دقيقة برك parce que على بالك كاين كلمات يديروا لي في راسك. عايش en France خويا، عايش في فرنسا، يسميوه un kit main libre. OK وش هو الشيء المضحك في الكيتمان؟ فرنسي يعني ناقص، زيد علمني. ايه وش هو الشيء المضحك؟ فهمني في النظرية برك. يا خو هذا الموديل يديروا به sport، ما يديروش به les lives. ايه parce que الاخرين وعندي هنايا يطيح لي من ودني، هذا ما يطيحليش من ودني. هذا normalement كي دير به live دير به footing، دير live تاعك footing ديرو. ايه و d'ailleurs ندير به ال footing aussi. هذا c'est vrai نعرفو ماناش. هذه هي حكايتك تسمى c'est que j'utilise un kit main libre qui est prévu pour une activité sportive, je l'utilise pour faire un live. هذا هو المشكل تاعك. حبه حمص، واحد عنده حبه حمص. سامحني ماشي غير عندك حبه حمص. Est-ce que quelqu'un واحد فيكم ça l'intéresse باللي j'utilise un kit main libre prévu pour une activité sportive في un live TikTok؟ Est-ce que ça vous dérange؟ Est-ce que ça intéresse واحد فيكم كلمة يا خو في un live زعما soi-disant intellectuel؟ هيا جاوبوني نتوما ثاني l'équipe. ال live intellectuel déjà هذا مفهوم جديد، le live intellectuel c'est quoi ال live intellectuel؟ على بالك حنا في Alger نلصقوا الكلمات. سامحني خويا كي تهضر في هذه ماشي Alger ولا ماشي Alger، كي اللغة خاطيك خليها في بلاصتها. Alger ثاني خو او يهضر معاك وليد Alger يا خو، او بدات وليد Alger او يهضر معاك وليد سكاله يا خو. هذاك خونا هذاك تاع وليد سكاله بنيان وليد. دقيقة la dernière fois درك نفتح لك، درك نعطيك المجال تكمل. هذاك اللي دار واحد la vidéo وقت قال لك وليد سكاله ومن هذيك خطره شفتهم داروا له فيديو عاد يخدم عاد يهضر correctement، شفتو يهضر هكا قال لهم خلاص راني تبدلت ومنا. بصح السي خونا هذا جا en France، يعني راكم تشوفوا في المستوى حبه حمص في الراس للاسف، مع احتراماتي الشديدة. شكرا لك اللي كنت معنا خويا، يعطيك الصحة. انت اللي يطلع معاك تما، انت اللي يطلع معاك ما تهبطنيش. بصح انا ما نسبك ما نطيح لك. كمل عطيني الفكرة تاعك اذا عندك فكرة برك. انت هضرت على بالك مني طلعت وشو دقيقة. Wait minute. ما نفهمش l'anglais. انت ملي OK ما تفهم لا anglais لا français، ما فهمتش واش راك دير en France. دركا انت ملي طلعت حكيت على le kit main libre تاعي وحكيت على قضية les captures راهم يطايروا. دركا انت مثلا في قانون الهجرة مع الناس هالسنة في موضوع قانون او ما تقدرش تهضر معاهم او ما impossible تهضر معاه. خلي المجال طلع. اني نطرح لك في سؤال السنة تسمع السؤال وين اكثر مني تسمع انت ثاني تهضر اكثر مني تسمع. السنة نطرح لك السؤال، السنة نطرح السؤال. La question la question ما question. طلع معك واحد من الجلفه شخصنتها معاه او يعاود معك واحد مثل يطلع disque un disque rayé اسطوانة مشروخه مع الناس. انت tu parles politique ياك، علاش تشخصناها مع الناس؟ علاش تقول جلفاوي متيزي مبويره مالجي؟ اهضر افكار مع الناس اللي يطلعوا معك، علاش تهضر معاهم؟ هذه هي. وعلاش زعما تحب تفرق بين الناس؟ زعما علاش زعما يا اخو كيعيو لي راسي، كل واحد يهضر كيما يحب. علاش؟ شكرا على مرورك خويا، يعطيك الصحة. شكرا على مرورك. كل اشقار، كل اشقار خبيث. راني كملتها لك. كل اشقار خبيث وحديث ضعيف على فكرة، ما تيريوش برك صديقي، راكم تيريو برك malheureusement. اليوم مش كيما l'habitude. مساء الخير. مشكل في الصوت، مشكل في الصوت. تسمعي فينا؟ خلينا نخليو لها شوية. خويا الزول، وعليك الازول خويا، مساء الخير. بالعكس جميل الخلق ديدي، الصوت جيد. ماناش نسمعوا، ماهيش تهدر، انتم راكم تسمعوا فيها تهدر. قلت لكم اللي اليوم جا معنا خونا تاع الجلفه هذاك تخلطت بالطوابير، الغاشي بزاف، ما نقراش التعليقات ويجيو الجماعة اللي مع احتراماتي الشديدة او ماهوش ما على باليش واش كاين. بالك جماعة مجموعات مطلقات العراق جاو معانا، je sais pas، ما على باليش. برك نبعث لك، برك افتحي الميكروفون اذا تريدين التدخل باش ننزلوك، اذا لا تريدين التدخل طلعني دقيقة. OK، ما نقدرش هكا، y a beaucoup de demandes، قلت لكم تسمى مع العشية، c'est pas le but. مانيش خلاص. استنى ننزلوها هادي برك. الزول اللون خويا شوقي، واش راك لاباس؟ الزول يوم اخويا، واش راك لاباس؟ والله لاباس خويا العزيز. يا خويا شوقي، انا من بجاية وراني حراق هنايا في باري في فرنسا. تفضل خويا خويا. العزيز معليش، راني نسمع فيك toujours، تسمع نتبعك وكاع، فهمتني كيف؟ ونسمع هكذا كي تهضروا وكاع، فهمتني كيف؟ شو بغيت نقول لك خويا العزيز، انت كل يوم شغل هكذا تقعد شغل تفهم في عباد، فهمني كيف؟ في عباد شغل الله غالب، شغل ما كانش شغل ما يفهموش، فهمتني كيف؟ يا ولازم تسمع للناس كامل، انا ماذا بيا نسمع، c'est pour ça تسمى نطلع، ما نقدرش درك نتعامل معاهم différemment، فهمتك. فهمت؟ بصح كاينين non، كاينين حوايج فهمهم في حوايج واحد اخرين، au lieu تقعد تدابس هو يقول لك انت تقول له، فهمني كيف؟ Parce que هما ما على باليش، هما ما على باليش كيف يخموا، هما في البلاد راهي مقوده عليهم حاشاكم، فهمني كيف؟ و normal شغل ما على باليش جاتهم normal، تحيا الجيش، تحيا تبون، تحيا، فهمني كيف؟ انا يحيرني اللي قلت لك يجي لفرنسا، تسمى حنا كامل وش جابنا هنايا؟ وش جابنا لا هنا؟ لا parce que لا، اللي هربنا من راهم من فرنسا، اسمع. l'enfer، من الجحيم tout simplement. اللي ما راهم نكذبوش على اللي راهم في بعضنا. فرنسا خويا العزيز، اللي راهم في فرنسا خويا العزيز، même صغار شغل، فهمتي كيف؟ La majorité خويا العزيز شغل على بالهم واش راه صاري في البلاد، وعلى بالهم ما عندهمش العنصرية تاع هذيك هذا قبيلي ولا هذا عربي، فهمتي كيف؟ حنا في الغربة خويا العزيز normal تمشي عادي، فهمتني كيف؟ غير هادوك اللي في البلاد هو jamais خرج، jamais راح لبجايه ولا لتيزي وزو ولا راح للصحراء ولا، فهمتني كيف؟ يقعد يقول ويهضر، هادوك ما تقدرش تفهمهم خويا شوقي. وزيد يطلع اللي ما خرجش في تسمى حياته. المشكل تاعو في حياته هو منطقة في الجزائر، عمر راسك يعني انت تسمى واش عاود نقول لهم حبه حمص في الراس، ما كان والو. C'est الفراغ الفكري باش تولي عندك مشكلة مع ولد بلادك وهو وكيفك، وهو تاني ويعاني، وهو تاني راهو حارق، وهو تاني راهو الاخر. علاش العدو تاعك هو الانسان اللي نهب البلاد، ماشي خوك اللي كيما نتايا. Bien sûr. بصح انا شو بغيت نقول لك خويا شوقي، au lieu شغل تكسر راسك فيهم وكاع، انا بغيت نهضر واحد الحاجة برك شغل نوصل message، زعما كيما انا وليد الدشره، انا من بجاية بصح مانيش وليد la ville، انا وليد الدشره هكذا. حنا كامل اخويا، انا تاني ولد الجبل، ما تقلقش خويا. ليش non، كاينين اللي يقولوا زعما اصحاب الدشره، اصحاب الدشره. يعني نضحك معاك. ربي يسهل. شغل بغيت نقول نعطي واحد الفكرة برك ونهبط خويا شوقي، انا خاطيني ال politique، كل واحد ربي يسهل عليه، parce que وحدك ما تقدر دير والو، فهمني كيف؟ انا دائما نقول اللي ما يحبش يتكلم في السياسة تقدر تتكلم في الامور اللي حاب. يعطيك الصحة. نعطي واحد العفسه، بغيت نعطي واحد العفسة بالك يولي يديروها هنايا في الغربة، فهمني كيف؟ Parce que كاينين بزاف حراقه تاعنا وكاع، كيما حنا par exemple ولاد الدشره، حنا بولاد الدشره par exemple كيف نديروا جمعيات هنايا في الغربة، زعما كيما انا عايش في باري عندنا جمعية، راك تسمعني خويا شوقي؟ عندنا جمعية، هاد الجمعية واش نديروا فيها؟ Chaque واحد لازم كل عام يحط 60 اورو، 60 اورو برك، فهمتني كيف؟ Chaque عام عندك تحط 60 اورو في هذه الجمعية خويا العزيز. واش نديروا بهذوك الدراهم؟ هذوك الدراهم كي يموت بعد شهر واحد ولا. باه ما نحلوش في الدولة ولا فهمتي كيف، direct نروحوا لهذوك الدراهم اللي نميناهم نجبدوهم نبعثوه للبلاد باه يتدفن في البلاد وكاع، فهمتني كيف. تما انت تشوف فيها شغل باش اللي يحب يخدم بلادو على الاقل يخدم بطولات بلادو بالطريقة هذه. انت انا لو كان انا خويا شوقي اسمح لي، انا لو كان نوري لك كاينين بزاف صوالح نديروهم بهذوك الدراهم، كي يموت واحد نبعثوه، كي يطيح واحد لهنايا الحبس ولا نجبدوه في هذوك الدراهم نحكموا له avocat، فهمني كيف. كاينين بزاف صوالح. هذه الناس اللي عندهم مشكلة مع جهة، هذه المنطق تاع التجمعات، تما الناس تتلم وتعاون وتقرر وتعاون بعضها البعض. يعطيك الصحة. Par exemple وحده في البلاد يموت راجلها ولا ما كانش اللي يعاونها ولا، هذوك الدراهم نحيو فيهم نعاونوها، فهمني. ما اللي ما عندهاش الكريه نسلكوا عليها الكريه، ما عندهمش حوايج تاع العيد نشرو لهم في العيد، كاينين بزاف صوالح. انا بغيت برك نوصل لهم message بالك يعاودوا يديروها هكذا ولاد la ville، هكذا ولاد les quartiers وكاع هنايا في الغربة، هنايا في الغربة، فهمت. فهمتك خويا، يعطيك الصحة خونا. En tout cas ça serait une bonne idée. Voilà parce que هادو ما كي تهضر لهم على السياسة وكاع هما يعرفوا غير شنقريحه ولا الامور ça va خويا، الظروف تاعك لاباس شوية؟ والله غير لاباس خويا الحمد لله، والله ولا نعمه ربي يا خويا الحمد لله كي تكونوا بخير برك اخويا، يعطيك الصحة en tout cas ومرحبا بك في اي وقت خويا العزيز. يعطيك الصحة خويا شوقي، بغيت نعطي لك واحد الكلمة برك ونهبط direct. Oui يا خو كيما المغاربة اللي يرحم يماك، المغاربة اللي طلعهم ما تخليهمش يهضروا على الجزائر. تسمى هادي بلا ما تقول لي انا، كل واحد دائما نقول كل واحد يتكلم في حنا ما ندخلوش في ال problème تاعهم حنا. ومن بعد هاد طلعوا عندي على العموم ما يتكلموش، لا كان قالوا ولا يحبوا يهضروا على امور تاع شمال افريقيا ولا التونسي قبيل لعبها لي بالعاطفه شوية خليته يهضر شوية، mais معليش. Mais تسمى دائما نقول حنا ماناش هنا باش نغديو تسمى كاع الحساسيات بين بعضنا ولا، mais مرحبا بالجميع انا عندي. مرحبا بهم يهضروا في امورهم ماشي مشكل، بصح باه يدخلوا بيناتنا هادي وهادي وهادي، كل واحد ربي يسهل. لا انا مسؤول على اللي يطلع معايا، انا هادي انا مطبقه تسمى ما نستناش حتى صراحة، يعني ما لازم حتى واحد يقول لي هادي ولا. دائما نقول انا مانيش انا باش نغدي الحساسيات، لكن مرحبا بالجميع ايا كانوا، خصوصا خوتنا في شمال افريقيا. يجي التونسي قبيل يطلع، يجي المغربي يطلع، ماشي مشكل، برك كل واحد نحاولوا نبقاو في شؤون بلداننا، يعني هذه هي. هذا message برك ليك انت يا وليد فاميليا وولاد فاميليا اللي يفهموا، وهذوك اللي يسبوا كاع كيما المغاربة كيما الجزائرية كيما توانسة ربي يسهل عليهم. اللي يسب ترجع عليه، هذه هي. يعطيك الصحة خويا العزيز. يعطيك الصحة يا خويا شوقي، مالا تهلا في روحك والسلام عليكم. plaisir خويا، ربي معاكم ان شاء الله. السلام عليكم. سلام. مانيش نشوف في la liste pourquoi ما تطلع لي، علاش ما تبانش اصلا يا جماعة؟ هذاك هو والله تسمى بزاف. واش به شوقي فهمتني كيف. مساء الخير خويا. مساء الخير اختي، تفضلي. انا جمعت يا خويا، مش يا خو، يا خو يا خرا، مش يا خو. بالعقل اختي على الكلمات، بالعقل يا خويا. راهش كي يهضروا قسما بالله كي يهضروا تجيني القيانه. ما ديريناش مشاكل مع جماعتي. تفضلي اختي تفضلي. يا خو يا خو راهج. يعني حبيت نسقسيك برك، هذا السيد اللي قلنا نلمو سوارد بها نهبطوا لي يموتوا لهنا في الغربة، صح هذه عندك الحق خويا، بصح نلم سوارد باه نعاون واحدة مطلقه ولا راجلها ميت، الدولة هي اللي تكفل بها، وانا واش يخصبوا فيها بقرة حلوب؟ وعلاه خويا دي غلطه. هو مد الفكرة تسمى تاع يعني انه ناس تحاول دير جمعيات ولا ماشي برك على القضية تاع نهبطوا الى دوني. تسمى حنا ولاد فرنسا تعمل علينا جمعيات وتبعت لنا في سوارد التم يما داك العار وين وصلتوا، تما فضت لنا مال. صح اخويا قسما بالله. ولا عندنا بلاد ورانا حنا، هما techniquement عنده الحق، ما كانش بلاد ورانا. انا عجبتيني يا خويا، شوف نقول لك كلمة، vive مارين لوبان، ان شاء الله يا رب الفيزا يتقطع خراه، اي واحد ما عاد يحط رجله باه كاش ما تحروا بلادكم، كاش ما ديروا شوية رجوليه، شوية ترجلوا وتحروا هذيك البلاد مسكينه. والاخر يقول لك اني انت في فرنسا، انت كون انت قاعد تهدر، انت كون يعطوك الفيزا تخرج تجري à poil، قاعد تحكي عليه تقول لك في فرنسا. تكذبوش على رواحكم برك، انتم الفيزا تبكيو عليها بكا. اي سبوله اقعد، انا نهضر الصح، انا نهضر الصح. البلاد في حاله. المشكل ثاني في اللي راهو هنا ويقول لك الجزائر مليحة واللي حاكمينها ملاح وكلش راهو ماشي مليح. هم بداو يكتبوا لي انت تونسية، مشني تونسية. كون جيتو تعرفوا الولايات تاع بلادكم، انا عنابيه. هذه يا اختي normal، ما ديريش على التعليقات، ينحيو لك الجنسية، لازم ضروري كي تطلعي عندي ينحيو لك الجنسية. oui خويا، انا قلبوني تونسية normal، انا عنابيه حره، قال لك تونسي. انا المهم مانيش يا خو هذيك، يا خو يا خو يا خو رهج، قسما بالله عندك من يطلعوا معاك وهما يا خو يا خو. والله الاخر هذاك اللي قال لك رضعتي من البرة، قولوا انا رضعت من البرة وانت رضعتي من عند ام بومدين. عارفه ام بومدين؟ خليني نهضرها بالسكتة خير، قام يفهموها هما ام بومدين واش معناتها. بوخروبه هو اللي خربها. على كل حال انا نفهم على بوخروبه. يعطيك الصحة اختي. اسمع، وكي يجي واحد يهضر لك هكا على التاريخ تاع البلاد ويبدا تمقعر نتاعهم هذاك، قولوا اعطيني زوز اسامي برك، اسم باب بومدين واسم باب بوتفليقه، واسكت خليه هو يفركت على اساميها، يلقى لهم النسب نتاعهم من بعد يجي يهضر. الله يعطيك الصحة اختي، الله يهنيك. وخويا عندك تغلط تهبط، يصرى وش يصرى ما تهبطش، اقعد في liberté égalité fraternité، اللعب ما كانش. ها وين نهبط انا ونهبط يقسموني على زوج. شكرا اختي باش نمشيو الكلمة. ما تهبطش، ما عندك وش مهبطك، كي انت كي طهاري كي جماعة كل ما عنده وش مهبطكم. البلاد في حاله، الناس تكفري على العدس وجاي يقول لي يا خو يا خو، راه تلعب عليه خرا مش يا خو. هيا ميرسي يا خويا، في الامان. يعطيك الصحة، avec plaisir اختي، مرحبا بك. باي باي. باي باي. الاخت صعيبة راه دير لنا مشاكل. تايكواندو ما كانش اليوم، لو كان نشوفو نطلع ما كانش. تحكمك الدولة وما يحكمك الشعب. السلام عليكم سي شوقي. وعليكم السلام خويا، مساء الخير. كل الاحترامات والتقدير لشخصك يا أخي. يا خويا الله يهنيك. واش اخويا، واش الطوابير مازالوا في سويسرا قايمين؟ اخويا احنا في العز عايشين والخير والخمير، ما يخصنا والو في la Suisse. والله ما عرف، انا ما قالوا ليش الحكاية هذه جماعة عمهم اخويا، قالوا لي في la Suisse راكم الخبز وما لقيتوهش. يا خويا شوف، لا شوف، لازمنا نخدموا على عقلية الفرد الجزائري. الجزائري راهو رايح في كلازيت، c'est bon، ما عادش الجزائر. الى كان حكيتي في المشاكل اللي صاريه في الدولة في الشعب، يقول كان قبايلي يقول لك راك مع الماكيست، كان حكيتي على تبون يقول لك راك مخزني، كان حكيتي على الجزائر العاصمة يقول لك انت راك قاعد علاش راك انفصالي، علاش راك تقسم في الشعوب كما درك تاع العاصمة قال لك راك تحكي في تاع المسيله. هذا لو يحكي على الشعب عامة، يحكي على المشاكل اللي راكم تعانيوا فيها عامة. احنا كي هربنا من الجزائر رانا هربنا من الهم اللي رانا نشوفوا فيه مع الشعب الجاهل الذي يقتدي بالائمه، يروح الامام يفتي عليه يقول الخروج على الرئيس راهو حرام. ما او خونا من جلفه كبير قال لي تسمى احنا مع الحاكم، مع ولي الامر تاعنا، قال لي. ايه هو مع ولي الامر تاعو، لانه كاين الخوارج في الجزائر هذوك اللي يديروا الحي في العاصمة يبيعوا في الستيانات والسليبات للنساوين. يجي يطلع الكلمات. هذاك يجي يفتيله يقول له الخروج عن الحاكم حرام، وهذا من فضل الله. وهذاك مسخرينه الحكومة، مسخرينه باش يفتي للناس، باش يكذب عقول الناس. انا نستغرب في هذيك في الشعب نتاعنا، تلقى وحده قارية master deux ولا ما على باليش وفاهمه ومتعلمه، تؤمن بكاهن او عراف باش يدير لها كتاب باش تروح تتزوج. شفت العلم نتاعك وين راح؟ كيف مثقفة يعني تؤمن بعراف يزوجك. parce que انتقلنا من الوعي الجماعي للجهل الجماعي درك، خصوصا مؤخرا. عمري ما سمعت بالحكايات هادو تاع او دار لها ام راحوا للمقبره ولقاو الصورة، ام داروا فلا، امني مسحور، اني مضروب، اني مخبوط، اني عمرك ما سمعتها كما اليوم، لانه درجه الفرد الجزائري دمر. تما اليوم رانا في النتائج تاع ما يحدث منذ الاستقلال رانا نعيشوا فيها، وهادو المظاهر اللي تحكي عليهم مازال يزيدوا اكثر فاكثر، لانه التجهيل والتجويع تاني يوصل الناس للدرجة هذه. parce que تروح للبلدان المتقدمة، عمرك سمعت في النرويج تما هادو الجنون ما يروحوش للنرويجيه هذيك، يدخلوا ليها ويروحوا للجزائريه. والله صح. تما يخلي النرويجيه فيها 2 متر، الشعر الاصفر عنده l'espace وين يعيش 2 متر يا جدك، معيشة الرفاهية، ويروح للبوكزول ولا الابيض سيدي الشيخ يسكن الناس. ايه عليها non جا ولا نهار في خنشله يا جدك، خنشله قال لك جنيه راهي ساكنة، خنشله على بالك كي تدخلها شغل تشوف هكا من فوق، هنا تنتهي الحياة. تمسخرش بينا واش. سما الجن يخلي هذه سويسرية ولا سويديه. إيه. ويروح الخنشله باش يضرب الزيراوي. الشعر الاصفر والعينين الزرق ويروح يسهر واحد ركيبها زرق. تما الانسان لازم يكون، وعليها قلت لك الدار هذا سيولينا في الجهل الجماعي حنايا. هذا هو اللي اشوقي. سمعتي بالامام اللي طلع في منبر اعلامي، سبحان الله، منبر اعلامي قال لهم انا نعالج السرطان عن طريق الرقية. عن طريق الرقية يعالج السرطان، سبحان الله. في قناة اعلامية، في قناة اعلامية. عباك باش تعقب على قناة اعلامية لازمتك عده procédures كما يقولوا، اجراءات بزاف باش توصل تحكي كلمة امام الراي العام. انت على بالك او احنا اكبر، شوف اكبر جهله في المجتمع الجزائري شكون هما؟ الائمة. ما كانش اجهل منهم CCP، او ما غلطش اللي سماهم ائمة. هذيك خطره نسمع فيه واحد ثاني كي حكيت لي على هذا quoique هادي c'est plus grave، هذا راح يقتل الناس. هذيك خطره واحد قال له ما من الجيش الجزائري كيديروا الاستعراضات هم يقولوا غزة غزة غزة، هما يقولوا خاصة خاصة، قال لهم هم يقولوا غزة غزة غزة، ما مخبوطين والناس يسمعوا ويعطي لهم فيها على اساس معلومة. واحد الجهلة بلانا بهم ربي. جهلوهم. عبالك النظام واش قاعد يدير؟ غلق عليهم، غلق على الشعب، ما خلاه يشوف والو. عبالك علاش قفزوا الحدود مع المغرب؟ لانه المغرب في فتنة ب 60 سنة ضوئية. انا مشيت للمغرب، بنيه تحتيه واش راح نقول لك، يعني دولة من جميع ما قافلين علينا باش ما نخرجوش نحن نشوفوا، باش ما نقارنوش نفوسنا بالمغرب. ما كان لا نروحوا سنغافور ولا نروحوا للترك، ما على باليش غير مع المغرب. تخرج الناس انت la chimio والعلاج الكيماوي عادوا يروحوا يديروا كي حكيت لي على السرطان اللي قال لك يعالجوه بالرقيه، هو هادوم يطلقوهم باش هذاك اللي راح يموت وما يلقاش الدواء يولي يقول لك نروح ندير الرقية وخلاص ومعليش كي ما كانش الدواء. la chimio عادوا يروحوا يديروها في تونس، تما الجيران منه من ثاني يروحوا لتونس. اني مانيش باش نحتقر، بصح احنا اللي عندنا البترول والغاز، ماشي تونس والمغرب. احنا اللي عندنا مهما كان عندنا امكانيات لا باس بها، عندنا ريع، تما المفروض انهم هما اللي يجيو يعالجوا عندنا، ماشي احنا اللي نروحوا. ايه normalement نحن اللي عندنا مستشفيات عالمية، لانه عندنا دولة تاع بترول وغاز، عندنا امكانيات ضخمة. كيفاش نحن الرئيس تاعنا يروح يعالج في المانيا ويقول لهم احسن منظومة صحية في افريقيا هي منظومة الجزائر؟ او اسبوعين ولا ثلاثة بعد ما قالها يا جدك، قال لهم احسن منظومة صحية في افريقيا، اسبوعين ثلاثة تم نقل الرئيس المعين تبون الى المانيا لاجراء فحوصات طبية، les analyses يديرهم في المانيا، les analyses هما هكا قالوا رسميا، قال لك فحوصات طبية. هي وذاك هو الشيء اللي حيرني، وعلاش يقول احسن منظومة صحية في افريقيا هي تاعنا؟ إيه؟ ونحن العلاج المجاني، شنو هو العلاج المجاني في الجزائر؟ مجرد سرير ترقد عليه بلاش، والاكل تاكل بلاش، اما الدواء راك تداوي بالدراهم. قلت لك tellement مجاني، ما كان parce que ما كانش. او عليها مجانية وما كانش اصلا، او قلت لك ما كانش اصلا، ما كان. عليك الناس في الجزائر باش دير radio scanner في مستشفى عام يبعث لك الواحد خاص ديرة بزوز ملايين ويقول لك الراديو نتاعنا فاسد وحابس، يعني غير بالمعارف يديروا فيه غير المعارف. الكوارث وكل مرة كي يطلعوا كي يكون ال live normal ما يجيوش هادو جماعة، على هادو جماعة حبه حمص في الراس اللي كانوا معنا هذيك خطره، خدام 23 سنة في المؤسسة العسكرية، يا جدك لقى روحو مطايش، ما لقاش يداوي حتى جا هنا لفرنسا حراق، ودركا راهو يداوي وراهو ديما متكفلين به. ال salaire تاعو قطعوه له، ما كانش حاجة باطل، ni scanner ni chimio، la liste d'attente في المستشفى غير اللي عنده حتى بالكتاف وبالمعرفه وما تفوتش. غلقوا عليهم، راهم ما شاف اباك ما شاف والو، خاصة والله finalement. اسمع والله finalement هذا اللي قال لهم الرقية وعنده الحق، وما بقى هو هذاك ما بقى في الجزائر. انا شفت في قناة اعلامية يعني واحد قال لي من عالج السرطان.